سيدي، منو مقدم البرامج العراقي قلت لي عليه؟ منو غيره؟ نزار. منو بينا ما يحب يوزر سيف؟ منو بينا ما يحب قصة نبي الله يوسف؟ يعني تمثلت صحيح، الوطن العربي كله تعلق بشخصية يوزر سيف، وتخيلوا اليوم انا احاور يوزر سيف اللي هو مصطفى زماني، خوبي سلام. ستار يا حافظ، يا ستار يا حافظ، اللهم يستر على هالحلقة ويستر على اللي صار راح يصير بالعراق من وراء انه بملتقي بواحد مثل دور نبي. شو راح يخلصها؟ نزار حبي، هذا مو يوزر سيف الاصلي، هذا ممثل. اللي طلعوا بالمسلسل لا صدق امون ولا صدق يوزر سيف النبي ولا صدق زليخة، ممثلين كتبوا لهم النص، حفظوه، طلعوا مثلوه. يعني شلون اشرح لك؟ ما هذا شو قنعه؟ هذا كل همه باللقاءات البوسه بالافلام، صدق لو تمثيل. الله سبحانه وتعالى بالقرآن يقول: وهمت به وهم بها لزليخة الحقيقية. أنت مثلت هذا الدور، عشت الأجواء، هل فعلا حبيت الممثلة زليخة؟ صارت مشاعر بينك وبينها؟ نزار ابني، بالقصة الاصلية هي همت به وهو ما قبل، فما اعتقد بالمسلسل راح يسوي لك update ويصيرون couples forever. تخرب المسلسل يا نزار، اذا صار اللي براسك يتغير مسار التاريخ نزار. بعدين مو كل اثنين يمثلون دور حب يعني صدق يحبون، صارت بس بفيلم Mr. and Mrs. Smith. بس عندك مثلا انجلينا جولي نفسها لما مثلت ويا انطونيو بانديراس فيلم الخطيئة الاصلية Original Sin، ما حبها ولا حبته، وكان تمثيل professional، يعني قمة الاحترافية كان. وهو كان متزوج الرجال بوقتها وهي كانت مرتبطة فطلع راسك من الشيء يسمونه نزار. هل فعلا حبيت الممثلة زليخة؟ صارت مشاعر بينك وبينها؟ لا، صراحة انه انا ممثل. من بازیگرم. لطمك هيك احسن. قال لك انا ممثل مو سايق. احنا ما عندنا مو ناس ما عندنا شغل وعمل غير نحب هاي ونحب ذيك. احنا ما تسوقوا عنا على السقف نزار. ممثل والله ممثل، مو يوزر سيفي الاصلي والله. نزار افهم. هل انت حلمت بنبي الله يوسف؟ جاك للحلم، زارك هو، انت قبل ما تفكر بيه تقمصت شخصيته، هل فعلا رايت نبي الله يوسف بالحلم؟ حلمت بيه لو بس انت تنام ونومك رغد ماكو حلم بيه؟ شنو هاي؟ شنو هاي نزار؟ شنو هاي؟ ليش يحلم بنبي؟ ليش؟ يعني يجي يعطي موافقة على تمثيل الدور لو شنو؟ ليش يجيب الحلم نزار؟ ليش؟ يعني هذا السؤال فكرت فيه لو اجاك بالحلم وسالته له صاحي انت نايم، شنو هاي حركة اللالنجيه اللي سويتها هسه؟ شنو هاي؟ سدي يا ورده فتحي يا شنو فعاليات ماما ايسر هاي؟ ايش بيك نزار؟ ولك هذا اللي قدامك ممثل، مو المقصود ممثل. اطلع من الموضوع، اسال عن تاريخ الفني، اسال سؤال بحظ. بس شوف لي هذه عيونك حقيقية هاي لو عدسات؟ شو عيونك هيك حلوة بالحقيقة. كافي ابداعة الله الخاطر الله لو الله عنده خاطر يمك. عيونك هيك حلوة بالحقيقة. ماكو اوراق، قبل كانت اوراق انا اشقها من تطلع انت وتبرد اعصابي. هسه السفينة كلها لمس، اي دوسة بالغلط اطب بثقب دودي. المسك بقفا ايدي نزار. ارجعك نزار الورار شلون يعني؟ اسئلتك مال واحد ضايع حذاء ومحتاج سايق. ايه حبيبي، ممثل جابه من ايران ومحصل منه مقابله حتى تقول له عيونك عدسات، الماكيره ساره قدامك. لك نزار، نزار. انت ايش تتمنى؟ يخلص اللقاء ويخلص البرنامج حتى بعد ما اضطر اشوف نزار بشرفي والله العظيم. خلاص. انت شو رايك بموضوع استاذ نجم؟ انا والله مرات واحد يجي يقول لك انت تفضل استاذ، هاي الاوراق كلها لك، خاف تعصب، كلهن لك هن. ماشي، انا راح اقول لك، انا اريد اقول شيء. معك. شكرا استاذ، شكرا استاذ. نزار غلط والله العظيم. انت لا اقف عدل، اقف عدل. سيد الزم حدودك.